الإقليمية لايف. احنا النهاردة مع حالة من حالات التكافل والكرامة والعجز الكلي للعجز النصف كلي. وطبعا مع واحدة من اللي محتاجين المساعدة بالفعل، زي ما احنا شايفين المكان اللي هي قاعدة فيه وهي محتاجة الكلام ده. طبعا محدش، كله رماها بعرض الحائط ومحدش ساعتها. احنا عايزين نتعرف بيكي. انا فايزه احمد محمد الصاوي. طبعا هي الفيزا ديت هي الدخل بتاعي، ما عنديش دخل الا هي الفيزا دي، وانا قاعده لوحدي ومعيش حاجه اصرف منها الا هي ديت بس. انت ما فيش معاكي حد خالص؟ ما فيش حد بيقولك او كلام من ده؟ معيش الا ربنا، وامي تعبانه، وامي جالها جلطه وتعبانه، معيش حد الا ربنا بعدين. احسن من كل ان شاء الله. طيب انت طالبه ايه؟ انا طالبه ان فيزتي تمشي بس، وما تنسونيش، انتوا نسيتوني 10 شهور ما بقبضش لغايه دلوقتي. طب عايشه ازاي؟ عايشه كده من ولاد الحلال، ما حدش بينساني. انما هنا طبعا انت نشدتوا حد من المسؤولين في الكلام ده؟ لا ما قلتوش لحد حاجه؟ ما عرفتيش توصلي بمعنى صح؟ لا، ما اعرفش اوصل. ده اقل عربيه عايزه 100 و200 اجره، وانا معيش اجره ولا. طبعا اعزائي المشاهدين، زي ما احنا شايفين الحلقه قدام مننا، فعلا دي الحالات اللي تستاهل المساعده. احنا فين المسؤول عن الكلام ده؟ فين اللي معلش انا اسف في اللفظ، هو كده ما عندوش ضمير؟ ما نزلش ليه شاف حاله زي دي واداها اللي هي تستحقه؟ هي تستحق القبض، مين هيصرف عليها؟ مين؟ هي الوقت بتلجأ لاولاد الحلال بيصرفوا عليها، قاعده لوحدها ومعاها والدتها، لا لها اخ يصرف عليها ولا زوج يصرف عليها ولا اب يصرف عليها. هي هتعمل ايه؟ وبجيب علاج برضه. انت بتتعالجي من حاجه؟ انا باخد علاج وعندي الحسوه وتعبان، وبجيب كل 15 يوم بجيب قسطره وبجيب علاج، باخد كل يوم حقنه ب 35 جنيه. ربنا يشفيكي ويعافيكي يا رب. واحنا معاكي ومش هنسيبك ومش هنسيب حقك، وموجودين ان شاء الله. ويا بختكم بقى، الرئيس عبد الفتاح السيسي موصي بيكم، هو موصي بيكم، بس للاسف في مسؤولين ما بتعملش حق الناس لبعضها، فما بتوصلش الرساله بتاعت الرئيس. فاحنا الوقت من هنا الرئيس موصي بيكم، ومعانا محافظ نشط مهندس اسماعيل طه، وطبعا معانا رئيس مدينه كويسه مش هتسيبك، المهندسه عايده ماضي، وان شاء الله مش هنسيبك وحقك هيجي. يا رب يوفقكم يا سيدي، يا رب ويكرمكم ويدوكم الصحه لاولاد الحلال الغلابه اللي الناس ناسياهم ديت برضه. طب انت تقولي للمسؤولين ايه؟ هقول لهم بالله عليكم افتكروني، ما تنسونيش، انا بجد محتاجه الفيزا، ان هي ما عنديش دخل الا هي، وماليش حد الا ربنا بس. الحمد لله. اعزائي المشاهدين، بنضم صوتنا لصوتها، وبنقول هي دي الحالات اللي تستاهل تاخد راتب شهري. مش تاخد راتب شهري بس، كل من هو يقدر انه يساعدها يساعدها. ومن هنا طبعا من قرية الشخلوبة بنحيي. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.